السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبارك لك يا صديقي ولكم في الجامعة الإسلامية السلفية في باكستان. تمت الموافقة على معادلة شهادتكم بالشهادة معادلة شهادتكم العليا أو العالية بالشهادة الثانوية في الجامعة الإسلامية. وغدا إن شاء الله سيرفع اسم مدرستكم في برنامج منحتي، ونوصيكم ونوصي طلاب المدرسة بالتقديم عبر البرنامج، وإن شاء الله سيقبل منهم أكثر من طالب إن شاء الله. بالتوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبارك لك يا صديقي ولكم في الجامعة الإسلامية السلفية في باكستان. تمت الموافقة على معادلة شهادتكم بالشهادة معادلة شهادتكم العليا أو العالية بالشهادة الثانوية في الجامعة الإسلامية. وغدا إن شاء الله سيرفع اسم مدرستكم في برنامج منحتي، ونوصيكم ونوصي طلاب المدرسة بالتقديم عبر البرنامج، وإن شاء الله سيقبل منهم أكثر من طالب إن شاء الله. بالتوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبارك لك يا صديقي ولكم في الجامعة الإسلامية السلفية في باكستان. تمت الموافقة على معادلة شهادتكم بالشهادة معادلة شهادتكم العليا أو العالية بالشهادة الثانوية في الجامعة الإسلامية. وغدا إن شاء الله سيرفع اسم مدرستكم في برنامج منحتي، ونوصيكم ونوصي طلاب المدرسة بالتقديم عبر البرنامج، وإن شاء الله سيقبل منهم أكثر من طالب إن شاء الله. بالتوفيق.